احمد علي، شعلي اني هياته صوتي الحقيقي. يابا ارجع ارجع على ذاك الصوت، رحمه الله، صوتك هذا نشاز مع احترامك. كلش إيه، كلش نشاز، اي كلش، لذلك اخذت سنجاب. لا شلون تقولين، لا شلون تقولين صوتك حلو وكذا؟ اي دا اقول لك، دا اقلد اصلا اني من دا اقول صوتي حلو. لا كذا شغله، صوتك حلو بس يراد له شوية دهن هيجي تمارين. لا مو تمارين، بس هاي لين مسوي عملية استئصال الغدة الدرقية، صار عندي بالاوتار. والله اجر وعافيه ان شاء الله. بالاوتار، عمري يسلم. بس ممكن شوية من دعمك لي؟ شكو دعمك يابا؟ دخل ادعم نفسي هسه اني. ليش راح تشطين؟ هاي فوق ما قلت لي مع احترامي صوتك مزنجر وتريدني ادعمك. لا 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 لا، مو قلنا لك احنا احترمنا صوتك يعني. اقول لك اني اهم شي شكلي حلو، صوتي.